أهلا بيكم يا أولادي، من أرض النيل اللي بيجري في عروقها الخير، ومن شمس مصر اللي بتشرق على المعابد الذهبية، من قلب الحكمة الفرعونية اللي ورثناها عن الملكات والمعلمات الكبار. جايبة لكم كلمات مش مكتوبة بس على الجدران، دي محفورة في روح مصر. اسمعوها بقلبكم، يمكن كلمة النهاردة تهديكم في بكرة. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان توصلكم دايما حكايتنا وحكمتنا. خلي كلامك قليل، لكن لما تتكلم يكون له وزن. في مصر القديمة ما كانوش بيمدحوا اللي يتكلم كتير، كانوا بيقولوا العاقل يعرف من لسانه. واحنا كمان محتاجين نرجع للسكوت هيبته، لأن مش كل الكلام حكمة. في مصر القديمة كان الصمت فضيلة، والكلام الموزون علامة حكمة. الحكيم آمون إم أوبت نصح ابنه بأن لا يكون كثير الكلام، لأن العاقل لا يعرف بكثرة ما يقول، بل بما يختار أن يقوله ومتى. آمون إم أوبت حكيم مصري من الأسرة 21، كتب تعاليم آمون إم أوبت. نصوصه كانت موجهة لابنه، مليئة بالحكم العملية والأخلاقية، تشبه في روحها ما نجده في سفر الأمثال لاحقاً.